السلام عليكم خوتي، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ هانيين مهنيين بخير. دابا نشاركو معكم فطورنا اليوم. انا راه مشيت شريت غير مخيمرات، ما قديتش نوقف عليهم اصلا. اختي ما هي اللي كتصايبهم ماشي انا، بلا ما نكذبوا حنا صايمين. ايوا يا اختي. صافي، مشيت شريت من عند واحد السيدة هنايا جارتنا، وغندير لهم هاد سميتو هاد الصوص، ودرت هنا شوية ال maïs وهنا ال thon وهنا غندير حتى الجبن وغنعمرهم بلا ما ندير مطيشه. بلاش. بلاش ما كنحمل تدير تطلق الماء خوتي. وهنا راه غنديرو السفه مدفونه، الحريره راه كطيب، ها السفه هنايا، البعرير ديالنا هنايا. انا دابا غتصايب بيتزات. دابا نوريكم بيتزا، لا غير بيتزا كبيره. بيتزا كبيره، صافي. بيتزا عائليه. صافي خوتي، هانتوما معنا ما تزابيوش. ماما هنايا راه بدات كتصايب هذه الدغميره ديال السفه. بولفات. بولفات، oh my God. المهم شنو درتي؟ يلا قول لهم. درت ما صورناش معكم الاول، غير سميتو عادي، البصله وشوية د الطريف د الحامض والربيع والعطريه، سكينجبير والخرقوم والابزار والملحه وزويته. ايوا لا عندكم سمينه ديروها فيها. مولات البعرير ها الزرع. هي. درت لهم بغرير اخوتي ديال الزرع. بغرير healthy. والله الا غنشوفوا. ايوا السلام عليكم بعدا البنات، كي دايرين؟ ماما لاباس عاد عليكم؟ هانيين؟ سلمي، طالبين تسليم. اختي انا عاد جيت دابا جيتو دخلوني للكوزينه. راه رمضان هذا. عاد تدخلي حنا راه الكوزينة. كلشي عندنا يخدم، الكلب اللي كندير في الزنقة ودخل يخدم معانا. ها انتو تشوفوا الحقره، ضلا في الخدمة وجيت دابا قال لي دخلي للكوزينه. ايوا دابا نتوما معانا المتتبعين ديالنا، ان شاء الله هيا. ترجعوا مشتي. لكم. هيا لولا. هادي واحد الضيفه. بلاش نوريهم مشتي. هيا ويا اختي غزاله. ها بيتزا رديناها في الفرن. بيتزا في الغابه، لا لا. تكرمي الا ما صايمينش. هما المخامر ديال هاد المسكينة هذه. عمرتهم. هما ديال الزرع. هما ديال الزرع، كلشي اليوم ديال الزرع. اليوم طبله الفطور sponsorisée par شنو غادي داروا ليها؟ ديروا كنمشيو والقرون شوف. شوف شعر. المهم هنايا البنات الفريز دايرينو باش يتطلق باش نطحنوه، وهادي la sauce اللي شاط ليا غادي نديرها في شي طويصه ونديرها في الثلاجة وصافي. هذا هو فطورنا د اليوم. وانتم معنا ما تزابيوش. كاينين اضافات اللي غادي نشاركهم معكم دابا. يلا خليكم معايا ما تزابيوش. البنات حنا رجعنا معكم. المهم سمحوا لي ما عاودت صورت معكم حتى شي حاجه، كنت مشغولة ولاله الحادقات ما مسالياتش. يا ما صورتي معاهم كاع الحلوه. ما صورناش الحلوه. ايوا البنات. هما البنات نصوروا معاكم الحلوة حيت حنا مخبيينها، دايرين عيد ميلاد. ها انتم تبعوا معانا لما دايرين عيد ميلاد. oui دايرين عيد ميلاد لمن الله اعلم. دابا تشوفوا معنا شكون وما تزابيوش. دابا ما ساليناش، يلا ما عليناش. البنات السفه دابا البنات السفه هاني درت ليها دابا الدجاج من هذا، ودابا عاد نهبط الاخرى باقا في الكسكاس كتفور، هذا نغطيها. دايرين السفه مدفونة والحريره والفطور، وانتم معانا ما تزابيوش. يا اختي ويا اختي. البنات احنا رجعنا لكم، هي الطبيله ديالنا وهي السفه ديالنا وبيتزا مخيمرات معمرين. حرقاتهم ليا ماما. بيتزا حرقاتها ماما. البغرير ديال الزرع. ايوا هذا هو فطورنا اللي كتوحم تسمح لينا، بصحتكم حتى نتوما فطوركم. يلا يلا خوتي يلا. السلام عليكم البنات، انا جيناكم اليوم بنهار جديد وفيديو جديد. كي دايرين بعدا؟ لاباس عليكم؟ هانيين؟ مبروك علينا وعليكم هذا الخير، الحمد لله. البنات اليوم جيتكم بنهار جديد، ان شاء الله نصابوا معكم الفطور ديالنا. هنا البنات عجنت واحد المليويات، ملاوي ماشي مسمن ماشي مخامر، ها انتم معايا. درت فيهم نص ديال الفرص ونص ديال الطحين ديال spécial. درت هنا جوج زلايف جوج زلايف. وهنا البنات جبت هاد الحوت، ها هو غادي نغسلو غادي نقليوه ان شاء الله. وهنايا الدجاج غناخدو منه ان شاء الله للصوبه، البنت غتصاوب الصوبه للفطور، وانا غادي نسميتو. هانتوما دابا بدينا معكم فيديو، هانتوما تبعوا معنا ما تزابيوش. انا صورت معكم هادشي دابا، وحنا غنبداو ان شاء الله الخدمة. دابا دخلنا للكوزينه. البنات المهم انا رجعت معكم نوريكم la soupe ديالي شنو كندير فيها. المهم هاد la soupe انا راه عندي معتمدة ديما كنصايبها. عندي درت هنايا الدجاج وال poireau والربيع والبصله خضاريه، ودرت التبزيره ديال الحوت والبصله والثوم بودغ، ودرت خرقوم سكينجبير بزار تحميره شوية الكمون درتهم. وهنايا عندي خيزو حكيت شوية هنايا، وعاد ماما كتحك ليا الاخر. ها هو ها هو الخيزو ديالنا. فين هو الحوت؟ الحوت فين ها هو غسلتو دابا، عصرت الحامض هنايا ها هو. غندير غير الحامض والكمون ومليحه حيت جديد. ها نتوما غسلتو اصلا كيجي زوين بالكمون. ما كنبغيش انا ندير باش يبقى فيه le goût ديالو، le goût ديالو هذاك ما كيعجبنيش انا ديك قوة التبزاره راه كتجي عيانه. وهنايا كنحكو خيزو باش نديرو في الصوبه، وحنا حاطين الدجاج هنايا غادي نقليو. ها هو دابا رجعوا لكم تا هو نصاوبوا الفرموله ديالو، وهانتوما معنا ما تزافوش البنات. البنات احنا رجعنا معاكم. المهم هنايا البطاطا كتقلى، هذه مقلة درنا فيها الزيت باش نديرو فيها الدنجال. هذه ماما كتصايب الخصيصات الملاوي البنات. هانتوما يا لاله ويا لاله البنات، الروينه في العوينة، الروينه الروينه الروينه. هانتوما البنات، هانتوما هانتوما الروينه في الكوزينة. هذه البطاطا قليه الاولى، ها هو الحوت باقي ما قليناه. الحوت راسكم المغرب باقا ليه واقيلا شي 10 دقائق ولا 15 دقيقة هكاك ويأذن. حنا باقيين واحلين، وثلاثة العيالات، ثلاثة العيالات الله يخليك. هذا الدنجال ديالنا المهم درت ليه داك الاخر ال marinade ديالو فيها الطحين والملحه والزعلوكه هو طايب بلاتي كمون بزار وصافي وتحميره وزعلوكه البنات ريحتو طالعه ما نمشي. هذا اتاي نمرو اتاي، هذا العطير وصافي. والصوبه بلاتي نرجع معكم نوريكم الصوبه. المهم هذه هي الصوبه ديالنا حتى البنات، نبغي نحطها ونكبها في الزلافه ونوريكم كي كتجي من الداخل. المهم هنايا راه خصها تتحرك باش تبان لكم. المهم حتى نبغي نحط ونوريها لكم وانتم معنا ما تزابطوا. ها انتم هي la soupe ديالنا كي كتجي، وهي كتجي واعرة البنات. المهم كفكرة انك تبدلي الحريره يوميا ولا تنوعي وصافي. كتبقى هاد la soupe زعما soit هكا ديريه واعرة واعرة البنات، واعرة خطيرة بنينه بنينه ما يمكنش شحال فيها واحد البنه راه غريبة. ومهم البنات هانتوما معنا تنوريوكم الحوت وداكشي. المهم نكملوا الطبلة حيت باقا الطبلة، حنا باقي الكوزينة البنات. لا يوريكم والله الا بغضنا دابا كنفرقوا الصيام، نفرقوا الصيام وشي في الكوزينة وشي هنايا. المهم انتوما البنات هذا هو فطورنا، هذا الحوت، هذا الفريت والدنجال، ايوا و la soupe ديالنا والخصيصات شو سميتهم ملويات، الملاوي هادو وصافي. حاطين هنايا الجبن فخوماج وصافي. العصير هنايا درنا عصير ديال ال fraise وال banane والحليب ودنيجيلات زعلوك وصافي. واللهم اجعلها نعمه وحفظها. صافي هذا هو la vidéo ديالنا ديال اليوم، وما تنساوش like و abonner و تهلاو حتى الفيديو الجاي. يلا bye bye.